الله أكبر. قصف عشوائي يستهدف منازل المدنيين غزة. ثالث أيام العيد 28/10 ايه بابا 2012. سمعانا قناة. الله أكبر. أنا سمعانا. ما في حدا يطالعنا. الله أكبر. ما في حدا يطالعنا. فنان.